بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اليوم بإذن الله سوف نقوم معا بحل التمرين 20 الصفحة 170 من الكتاب المدرسي سنة أولى متوسط رياضيات. طبعا التمرين ماذا يقول؟ ارسم زاوية حادة AOB، أنشئ باستعمال المدور نصف المستقيم OC بحيث يكون AO منصفا للزاوية BOA. لاحظوا جيدا، قال لك أنشئ AOB، ننشئ هذه الزاوية AO. ها وراه AO راهو ضلع من الزاوية الحادة الأولى. وش معناتها؟ معناتها ضلع الزاوية الحادة هذا هو اللي راهو منصف، ونزيدو نرسمو وكأن تولي عندنا زاويتين مشتركتين المنصف بيناتهم. شوفوا دوكا مع هذا الرسم، مع الرسم راح تفهموا باذن الله. ركزوا جيدا في هذا التمرين. اذا اول شيء قال لك ارسم زاوية حادة. الزاوية الحادة دائما قيسها اقل من 90 درجه. شوفوا الاولاد، انا راح نرسم زاوية حادة. ها شوف، زاوية حادة دائما قلنا قيسها اقل من 90 درجه. هذه زاوية حادة. وش بها هذه الزاوية الحادة؟ هي A، وش هي؟ وش يسموها؟ يسموها AOB، AOB. واش قال لك؟ وهذا التمرين الاول قال لك ارسم، خلاص انا رسمنا الزاوية. انشئ باستعمال المدور نصف المستقيم OC، نصف المستقيم OC بحيث ماذا؟ بحيث يكون OA منصفا للزاويه BOC. معناتها OC، ال C هذاك راح يكون منا. شوفوا الاولاد، ال C راح تكون منا، راح تولي عندنا زاوية جديدة اللي هي COB بحيث يكون OA منصفا لها. عاودوا ورجعوا لدرس منصف الزاوية الاولاد، راني دايرت لكم عليه فيديو. روحوا دوكا شوفوا واش نديروا. روحوا نرسموا اول شيء. شوف نرسموا اول شيء، شوف نفتحوا المدور. هنا نحتاجوا للمدور. شوف نجو نفتحوا هذه فتحه معينة، يعني ما يهمش كيفاه تكون. شوف نحطوا هنا الشوكة، نحطوها في على اي مو او عفوا في O، النقطة O مباشرة، ونجي نصفها، نرسم نصف هكا قوس، نرسمو قوس. نجو لهنا نعاودو نغيروا الفتحة الاولى. شوفوا غيروا الفتحة، غيروا الفتحة ونحطوها هنا. شوفوا، شفتوا وين نقطع هذا القوس؟ وين نقطع OB، وين نقطع OB هنايا نحطوا هذ الشوكة، نحطوا الشوكة ونروحوا نصفوا، نرسموا نصف قوس على OA هنا. شوفوا الاولاد، ها شفتوا، بس نصغروها شوي. شفتوا هذا القوس الاولاد؟ هذا القوس اللي قطع OA، OA راهو قلنا بديروه منصفة. نجو هذه الفتحة ما نبدلوهاش، تبقى ثابتة. هذه الفتحة ما توشوهاش، تبقى كما هي. نجو نحطو، شوفوا الاولاد، نجو نحطو الشوكة هذه هنا. شوفوا نحطو الشوكة هنا مباشرة وين قطع القوس اللي رسمناه هذا وين مع OA، ونجو نرسمو قوس واحد اخر يقطع لنا هذا القوس. شوفوا الاولاد، ها شفتوا، ها هاي وراه. شوفوا هذه الفتحة هي نفسها. من بعد كنجو نعينوا هذه النقطة، هذه النقطة، هذه هي النقطة تقاطع O مع هذا النقطة، هي تعطينا، هي اللي تعطينا، راح تعطينا واش تعطينا؟ تعطينا OC. شوفوها OC، OC. شوفوا لازم نكونوا دقيقين في الرسم تاعنا. ها شفتوا، ها ورا هذا هو C، هذه هي C هذه. اذا شوفوا الاولاد، هذا هو التمرين. كما تولي عندنا هذه الزاوية هذه تقايس هذه الزاوية. لماذا؟ لان OA راهو منصف. اذا شوفوا B، ها BOC، BOC، وش ولا عندنا المنصف تاعها؟ المنصف تاعها اللي هو OA. OA هذا في الاول واش كان الاولاد؟ كان عبارة عن ضلع للزاويه AOB. قلب قلبنا وكاننا رسمنا يعني هذه الزاوية عاودنا رسمناها نفسها منا. نتمنى ان كل شيء واضح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.